ناس كتير بتقول أنا باكل كتير، ليه مش بضخم؟ الحقيقة إن الكمية لوحدها مش كفاية. أول سبب سعرات من غير بروتين كفاية. لو أكلك أغلبه كارب ودهون بس، جسمك بياخد طاقة من غير مواد بنائية للعضلة، فمفيش تضخيم حقيقي. تاني سبب أكل غير منتظم. وجبة كبيرة مرة واحدة مش زي توزيع الأكل على اليوم. الجسم بيستفيد أكتر من وجبات متوازنة ومتكررة. تالت سبب تمرين مش محفز للنمو. لو مفيش زيادة تدريجية في الأوزان أو عدد التكرارات، العضلة ملهاش سبب تكبر حتى لو الأكل كتير. رابع سبب نوم ضعيف وتعافي قليل. النمو بيحصل وقت الراحة، قلة النوم بتقلل الاستشفاء وبتوقف البناء العضلي. ولو داخلين على رمضان، ركز إن فطارك وسحورك يكون فيهم بروتين كفاية ومية كفاية علشان تحافظ على العضلات. الخلاصة: سعرات زائد بروتين كفاية زائد تمرين تقدمي زائد نوم مظبوط يساوي تضخيم حقيقي. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.